Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachid Younes, psychologue clinicien ici sur Casablanca. كيف ما عودتكم sur des vidéos sur des thématiques différentes. كنا قلنا بأن هاد la vidéo غادي تكون sur la phobie إن شاء الله. On va parler de la définition de la phobie, شنو هما الأعراض ديالها وشنو هي طريقة العلاج bien sûr. Ça coïncide مع le virus corona اللي actuellement دخل المغرب et actuellement on est في الحجر الصحي bien sûr. وهذا الشيء للوقاية من انتشار الوباء اللي هو ديال كورونا اللي ديجا داروا plusieurs pays باش يحاصروا الوباء et aussi باش يقدروا انهم او موان يعالجوا دوك الناس اللي هما تصابوا بالفيروس وكنطلبوا لهم الشفاء ان شاء الله انهم يعالجوهم ويحدوا من الانتشار ديال الفيروس. هذا هو لو بوت ديال الحجر الصحي اللي هو اون شوز بينيفيك باش ما يبقاش لو فيروس يتبروباجا في المغرب بيان سور. كنشوفوا هاد الاجواء اللي هما حاليا سويت لهاد الخلعه اللي عاشوها المغاربه سويت لهاد الفيروس ديال كورونا. تلقاو ان الانسان بهذيك الخلعه ما بقاش تيفكر في شنو خاصو يدير. الوغ تلقاو بانهم كيديروا بزاف ديال الناس اللي مخلوعين تيديروا بعض لي كومبورتمون اللي هما انسونسي ما عندهمش علاقه مع لو فيروس او لا هادي جوست لانهم مخلوعين بزاف من هذا الفيروس وانهم شافوا في لي ميديا وفي بزاف ديال الاخبار المغلوطه بان بزاف ديال الناس توفاو اكوز دو فيروس وانهم خصهم يديروا الوقايه واخدين دي زانفورماسيون اللي سون ايروني. هذاك الشيء علاش هذيك الخلعه كتسيطر عليهم وكتخليهم انهم يمشيو باغ اكزومبل لي سوبر مارشي ويحتكروا كاع المواد الغذائيه ولا يشريو بالكثره تو سامبلومون باسكو تيقولوا في راسهم بانهم غادي يسدوا عليهم في الدار وخاصهم ياخذوا المأكولات بزاف وخاصهم ياخذوا بزاف ديال لي ديزانفيكتون. خاص بعض المسائل اللي هما عندهم علاقه مع الوقايه ولاو تيتباعوا باثمنه عم تبقى خياليه. الطاكسيات زادوا شويه في ميم في لي بري ديال لي طاكسي. يعني ميم يا دي بيرسون اللي هما استغلوا هذه الازمه ديال هذا الفيروس باش سوا يغومونتيو سور الموجه في لو كوتي ميدياتيك او لا سينو انه يبروفيتي من هاد لا سيتوياسيون باش يزيد شويه في الاثمنه ايتو. اللي تنبغي نقول من هادشي كامل هو ان هاد الفيروس كورونا تيقدر يشكل اون فوبي سوسيال. كثر من المغاربه خايفين من هاد الفيروس كيخليهم يديروا دي كومبورتمون انسونسي فيزافي هاد الفيروس. احسن حاجه هي الوقايه للوقايه من هاد الفيروس وانك تبقى في هاد الحجر الصحي بعدا لمنع الانتشار ديال هاد الفيروس اي اوسي انك تليميتي من اي حاجه عندها علاقه مع الانسان المصاب او لا ايفيتي داك السلام ايفيتي ان يكون عندك واحد لو كونتاكت مع لا بيرسون كي بورت لو فيروس. وهكذا غادي تقدر تكون حميتي نفسك وحميتي الاخر بيان سور. بالنسبه نرجعوا لا فوبي بور دوني لا ديفينيسيون هي واحد الخلعه اللي هي اكسيسيف كيحس بها الانسان داخليه سوا بارابور ا اون سيتوياسيون كونكريت اللي هي واحد لاسين اللي تيعيشها وتتخلي انه تكون عنده واحد الخلعه داخليه غادي ندويو على الاعراض ابخي او لا. هاد الخلعه اللي هي داخليه اللي كتقدر توقع كيف ما قلنا devant une scène ولا devant un objet اللي هو عنده منه لا فوبي. Par exemple, نقدر نعطيو des exemples de phobie pour comprendre plus. La claustrophobie هي الخوف من الأماكن المغلقة. واحد الخوف شديد يعني غنى نعطي الأعراض غادي يبان بأن هذا خصو يكون واحد الخوف شديد. عاد نقدروا ندويو على لا فوبي بيان سور. كاينه كيف ما قلنا لا كلوستروفوبي هي الخوف من الاماكن المغلقه. لاغورافوبي الخوف من لافول يعني من الناس اللي الاماكن اللي فيهم الناس بزاف. كاينين بزاف ديال لي فوبي نقدروا نقولوا بان كاين اكثر من 6000 فوبي وكل وحده كتعني حاجه ولكن الاعراض il reste les mêmes dans toutes les phobies. بحال الاعراض بحال لي بالبيتاسيون كاردياك انها تترتفع بحال لا ريسبيراسيون تتبقاش منتظمه اي اوسي كيكونوا دي بروبليم gastriques, oui, des problèmes soit des problèmes gastriques ou des problèmes gastro-intestinaux bien sûr اللي هما تيقدروا يديروا لك دي فوميسمون او لا يعني تبدا ترجع هذاك الشيء اللي كليتيه
bien sûr, qui connaissent des troubles de sommeil aussi, suite aux phobies, ou bien sûr, أي élément اللي هو تيكري هذيك لا فوبي كيجيو هاد الأعراض اللي هما تيخليو أنه يكون عنده ضيق في التنفس، يبدا يعرق بزاف، ارتفاع الحرارة، لو مونك دو سوميل، عاد باش نهضروا على اون فوبي. لا ماجوريتي ديال لي بيرسون تياخدوا دي زونتي ديبريسور ولا دي زونكسيوليتيك باش تيقدر يعالج راسو في هذاك لو مومون باش كيتغلاكسا بيان سور، ولكن ما تتكونش pour toujours واحد لو remède efficace بالنسبة للفوبي. Le remède actuellement efficace بالنسبة للفوبي selon la situation bien sûr هي تكون واحد لا thérapie chez un psychologue، وكتكون لا TCC les tests cognitivo-comportementaux اللي كيخليوك تافرونتي هذيك لا situation ولا داك l'objet phobique، ou aussi les exercices de relaxation. Alors, la majorité des personnes اللي تكون عندهم une phobie خاصو إلا طرات عليه وشاف بأن كيوقعوا ليه هاد لي زيليمون ولا هاد الأعراض اللي هضرت عليهم، ألوغ خاصو يمشي عند ان سبيسياليست ان بسيكولوج اللي كيدير لا تي سي سي اللي هي لي تيست كونيتيفو كومبورتمونتو. يعني سي دي تيست اللي هما عندهم علاقة مع لو سيرفو كونيتيف وعندهم علاقة مع لو كومبورتمون، يعني كيحاولوا انهم يادابتوك باش تافرونتي لا فوبي ديالك وتقدر تغلب عليها وتعايش معاها بيان سور. Je reste à votre entière disposition si jamais vous avez besoin de quoi que ce soit. Bien sûr, sur une autre thématique, on se retrouve sur la prochaine vidéo. Merci beaucoup. Au revoir.